لازم نزله يوتيوب خلص. هيك حركش فري. ابو شباب spectate على ابو عوني بيختلف تماما عن بث ابو عوني، انت شايف كل اشي عملت خرافي للشباب، assist خرافي للشباب، كفو عليك حبيبنا ابو حجاب. بقول لك نظرة ال spectate الامانة اختلاف كليا، تبقى مركز. يعني هلا شو المشكلة؟ انه اللاعب لما يكون يطخ بيكون مركز ب aim ه، هذه نقطة. هلا انا شو، انا كحر يعني بني ادم يعني لا بلعب ولا إشي، بتلقاني مركز على جميع اطراف الشاشة، فهمت؟ فعشان هيك شايف كل التحركات. يستاهل هاللحلوس. هذا شو بحكي لشادي، شادي بالعطاء، شادي بالعطاء. ويلي الله يا زلمة. لو انه ما رماش القنبلة ما خلانا ما تخلانيش لو ضليتك انت مهولد كان بالضبط بلعها زي ماني شايف. هو بس مش فيوري، مش اريسن. هذا اريسن اللي فنشته بال AK، اريسن جد؟ اه.